Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Safura Sahrish. Today I am here with my DIY activity on Asmaul Husna, the beautiful 99 names of Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Hurairah radhiyallahu anhu reported Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam as saying, "Verily, there are 99 names of Allah, that is 100 excepting one. He who enumerates them would get into paradise." أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الحافظ الرافع المؤسس السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المغيث الحفيظ الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المميت المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الصاهر الباطن الوالي المتعال الدار الطواب المنتقم عفو رؤوف المالك الملك ذو الجلال والاكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. So that was me, Safura Sahrish, reciting the beautiful 99 names of Allah subhanahu wa ta'ala. Hope you all liked it. Jazakallahu khairan kaseera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Safura Sahrish. Today I am here with my DIY activity